بسم الله الرحمن الرحيم. معكم رحال القمراني مدير مؤسسة جزيرة. فعلى إثر تعليق الدراسة بجميع المستويات وبناء على المذكرات الوزارية التي تم التأكيد فيها على ما يلي: أولاً ضرورة استمرارية التحصيل الدراسي. ثانياً التوقف عن الدراسة لا يعني مطلقاً إقرار عطلة مدرسية، وهذا معناه أننا لسنا في عطلة. ثالثاً متابعة تلاميذ دراستهم عن بعد. إذن لهذه الأسباب وكما لاحظتم اتخذت إدارة المؤسسة مجموعة من الإجراءات لتدبير هذا الطارئ الاستثنائي وعدم دخول التلاميذ في قطيعة مع المدرسة وبالتالي مع الدراسة، وهو الشيء الذي سيؤثر بالسلب ويؤدي حتما إلى التراجع في المستوى الدراسي، وهذا ما لا نتمناه. إذن كما سبق القول أننا اتخذنا مجموعة من إجراءات لإعطاء الدروس عن بعد عبر مواقع التواصل الاجتماعي كواتساب، فيسبوك، يوتيوب، مايكروسوفت تايمز. غنبدأ بهذه الأخيرة. مايكروسوفت تايمز هو واحد التطبيق اللي تعطي الإمكانية ديال إعطاء الدرس مباشرة، أي تلميذ مع الأستاذ في المباشر، يعني وكأننا في القسم. هذه التجربة درناها في الأولى بكالوريا نظرا لحساسية هذا المستوى، وبالتالي إن شاء الله غادي نحاول نطبقوها في جميع الأقسام الإشهادية، وأكيد في جميع الأقسام الإشهادية إضافة إلى الجدع المشترك. ثم اليوتيوب هي واحد المحطة اللي كتجي وراء الفيسبوك. اليوتيوب كتيح للتلميذ الإمكانية ديال المشاهدة ديال الشريط المسجل بطبيعة الحال عبر شاشة التلفاز. إذن هذا بالنسبة اللي عنده السمارت، هذا كيعطي التلميذ واحد الأريحية في التعامل مع ذاك الدرس اللي مسجل. ولكن اللي غيتم التركيز فيه في هذا الفيديو بالضبط، في هذا الشريط، هو التواصل اللي هو واتساب. إذن بالنسبة للواتساب غنركز عليه بزاف، اللي هو كما كنقولوا هو المفتاح ديال إنجاح هذا المدى أو نجاح هذا المشروع اللي هو مشروع ديال الدراسة عن بعد. فالله يجازيكم بخير. فتنطلب من جميع التلاميذ وأؤكد المجموعات اللي دارت ديال الواتساب درناها مجموعات عبر كل مستوى وفق كل مستوى معين، ولكن راه ما مسموحش التلاميذ يتواصلوا بيناتهم في المجموعة، هذا يمنع منعا كليا. إذا المجموعة ما دارش باش نتواصلوا بيناتنا، لا، إلا بغينا نتواصلوا بيناتنا كاين قنوات خارج هاد المجموعة. وإنما أؤكد لجميع الآباء أمهات أولياء أمور التلاميذ أن المجموعة ديال واتساب اللي تم الإحداث ديالها كيف على حساب كل مستوى دراسي راه درناها بواحد الهدف معين ديال التواصل، والتواصل اللي غادي يكون فيه إن شاء الله الرحمن من بعد غادي يكون فيه شقين: تواصل ما بين الإدارة والبيت، وملي كنقول البيت يعني الآب والأم وولي الأمر، وكذلك الشق الثاني التواصل ما بين الأستاذ والتلميذ. إمتى غنتواصلوا؟ مثلا حنا اليوم شفنا الشريط ديال الفيديو، ولكن بالنسبة لي أنا كإدارة راني خصني نعرف شكون اللي شاف الشريط وشكون ما شافوش في كل مستوى، وخصني نعرف دوك التلاميذ اللي شافوا حتى الشريط ديال الدرس مسجل شكون التلاميذ بعدا اللي فهموا، وشكون اللي عبد الشريط وما كملوش، وشكون اللي كمل الشريط وفهموا، وشكون اللي كمل الشريط وما فهمش. إذا هنايا كنبداو كنضبطوا في هذه العملية بواحد الإمكانية للتواصل ما بين الأستاذ والتلميذ، لأن هذه ما يمكنش يقولها لا شي واحد إلا الأستاذ، والأستاذ ما يمكنش يجيب هذه المعلومة إلا من عند التلميذ. معنى ذلك ملي كيدوز الدرس كما قلنا في الفيسبوك، راه حنا شفنا الفيديو، من بعد غادي ندير واحد استعمال الزمن اللي غيتوصل به الآب. علاش قلنا الآب ضروري يكون منخرط؟ وبالتالي غنبداو كنفتحوا واحد النقاش ما بين التلميذ وما بين الأستاذ. إذن شفت الفيديو، عندي واحد المجموعة ديال التساؤلات، عندي واحد المجموعة ديال الأمور اللي ما فهمتهاش، من حقي نتواصل مع الأستاذ ونتساءل معاه، ولكن هذا الشيء غادي يكون وفق واحد استعمال الزمن اللي غيكون مدرج طيلة أسبوع في جميع المواد. دونك معنى ذلك
حنا علاش نقول دابا الاب ضروري خاصو ينخرط. اذا المجموعه ديال الواتساب راه المنخرطين فيها اللي خصهم يكونوا جميع الاساتذه والاداره، ولكن غادي نرجع كنأكد راه الا بغينا ننجحوا هذا المشروع راه في المجموعه ديال الواتساب راه ضروري التلميذ يكون منخرط والاب منخرط. الا كان تليفون واحد كنستعملوه انا وولدي فمزيان، ولكن راه ضروري خاصني نتبع يوميا هذاك الواتساب لا يكون شي مستجد. ولكن ولدي الوقت اللي غادي نعطيوه استعمال الزمان باش يدخل يناقش مع الاستاذ الا عنده شي حاجه بطبيعه الحال من تساؤلات او لا ادري، فكذلك علاش ناكد وكنعاود ناكد. فالله يجازيكم بخير امهات اباء اولياء امور تلاميذ، فالانخراط في المجموعه ديال الواتساب راه اجباري والزامي. الانخراط ديال التلميذ بالاضافه للاب ديالو او الام ديالو او الاخ ديالو او يعني ضروري من يمثل البيت، لان بلا هاد الشرط ما غاديش ننجحوا بالشكل باش بغيناه. راه حنا نصيفطوا الفيديوهات، حنا درنا الدور ديالنا، ولكن واش انتهى الامر هنا؟ لا اطلاقا. العمل ده ما كملاش الوقت اللي تسجل الشريط وشاف التلميذ الشريط، لا مازال خصنا نكملوا، خصنا نواقفوا. شكون التلاميذ اللي ما فهموش، شكون التلاميذ فهموا، شنو التساؤلات، ربما هذه خاصها تتعاود، ربما اذا هنا كيدخل. اذا كنأكد للمره الاخيره الله يجازيكم بخير، فالمجموعه ديال الواتساب غادي نخليوها ان شاء الرحمن من نهار الثلاث، وغادي نحبسوا ان شاء الله دوك المراسلات اللي كتكون بينيه ما بين التلاميذ بيناتهم، او دوك الفيديوهات اللي كيمكن يتلاحوا اللي ما عندهم حتى علاقه بالموضوع اللي هو الدراسه عن بعد. هذا الشيء غنحبسوه ان شاء الرحمن، ولكن غنعطيو هذه الفرصه ان شاء الله من الثلاث باش تكتمل المجموعه ويكون عندي اكبر عدد ممكن ديال المنخرطين من حيث ماذا؟ التلميذ زائد البيت. وملي كنقول التلميذ ضروري خصو يكون عنده الواتساب، وكنقول البيت ضروري. اذا اما غنستعملوا جوج الهواتف، واحد خاص بالتلميذ راه كيتعامل معايا كيتعامل في الواتساب داكشي اللي كيعني مع الاستاذ ديالو، وكذلك الواتساب ديال الاب خاص باش يعرف المستجدات ولدو اش خصو يدير، اشنو عنده، اشنو الدروس اللي تلاحوا، اشنو ما يمكنش. دونك الاب خصو يكون على اطلاع بداكشي اللي تلاح، الدروس اللي تلاحوا خصو يواكب الابن ديالو، لان حنا كنلوحوا الدروس ما كنعرفوش التلميذ واش غادي يشوف الدروس واش ما شافهمش، وها هو شافو واش كمل الدرس واش ما حتى بالاضافه الى ذلك راه شريط ديال 10 دقائق راه ما كنشوفش 10 دقائق راه اطلاقا. اذا غنبداو كنعطيو الطرق كيفاش غنتعاملوا حتى مع دوك الفيديوهات، كنبداو كنشرحوا للاباء والامهات كيفاش خصهم يتعاملوا مع اولادهم، كيفاش خصهم كما كنقولوا ياثروا وليداتهم مع داك الفيديو كيفاش غيشوف. اذا هنا كنقول كنأكد، اذا يمنع منعا كليا التواصل عبر هاد المجموعات ديال الواتساب تلامذ بيناتهم، او شي حد اللي غيحط لنا فيديو اللي هو بعيد على الموضوع. فارجوكم وكنلتمس منكم كنطلب منكم انكم تحاولوا تلتزموا اكثر بالموضوع هذا. حتى بالنسبه للفيسبوك الفيسبوك ولينا كندخلوا دابا كنصيبوا مثلا نعم مشكورين الاباء الامهات اللي كان عندهم واحد الارتياح وتيبغيو يعبروا على الارتياح ديال الاستاذ بواحد الميساج معين، ولكن لا، حنا بغينا الفيسبوك ملي ندخلوا ليه نصيبوا فيه الفيديوهات اللي مريوحين، ما نصيبوش فيه شي حاجه اخرى. حتى الفيسبوك بعض الامهات بعض الاباء ولاو كيلوحوا لنا فيديوهات اخرين، معنى ذلك غادي يكون واحد التشويش على وليداتكم، غيكون واحد التشويش، لان التلميذ عوض ما يدخل الفيسبوك كمجموعه. لحقاش علاش درنا الفيسبوك حتى هو مجموعه؟ علاش درناه مجموعه؟ باش نبقاو مركزين في دوك الفيديوهات المريوحين، نبقاو مركزين في العمل ديالنا. ما يمكنش غادي ندخل الفيسبوك وغادي نصيب واحد كما كنقول واحد مجموعه ديال الامور اللي بعيده. لا بغيت نقلب على واحد الفيديو وخصني نبقى شحال وانا كغادي باش نقلب على الفيديو، لا. اذا الله يجازيكم، فالفيسبوك خليو في اللي بغى يدير التعليق يديروا مع الاستاذ مرحبا، ولكن باش يروح لنا شي حاجه في المجموعه ممنوعه منعا كليا. بغينا الفيسبوك ملي ندخلوا ليه نصيبوا فقط مريوحين على دوك الدروس اللي هي مسجله اللي عطات المؤسسه. بغينا ملي ندخلوا الواتساب ما نصيبوش فيه شي حاجه اخرى الا داك التواصل ديال الاستاذ مع التلميذ مباشره اللي غنعطيوه وفق استعمال الزمان، او لا دوك الرسائل اللي غتعطي ان شاء الرحمن الاداره. اذا مره اخرى كنطلب منكم انكم تكونوا منخرطين مع وليداتكم في المجموعه ديال الواتساب باش يكون التواصل واي مستجد تعرفوه، باش يمكن لينا ننجحوا هذه التجربه عن التواصل عن بعد. وشكرا
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.